رمضان كريم علينا وعليكم. طبعا احنا كل فترة، كل 10 ايام نسوي عيد ميلاد الزهوره. الزهوره تفقد على العيد ميلاد، تفقد على الكيك. اليوم سوينا هذا العيد ميلاد الزهوره. هاي شنو هاي؟ هنا شغلنا لها الشمعه، تحب تنفخ الشميع وهذني. شباب متابعه و like و explore. حلوة؟ متابعة و like و explore، وصلوا قناتنا باليوتيوب 100,000 مشترك. قلهم اشترك بالقناة. إذا وصلت قناتنا 100,000 مشترك باكر أسوي همين عيد ميلاد الزهورة. يلا خلينا نشغلها شو بعد نفخيها. يلا انفخ حبيبتي، انفخي انفخي. إذا وصلت قناتنا باليوتيوب 100,000 مشترك وبالتيك توك 1,000,000 متابع، باكر أسوي عيد ميلاد الزهورة يخبل. قلهم اشتركوا. شكو. اشتركوا بالقناة حتى بابا يسوي عيد ميلاد. بابا يوتيوب وإذا وصلنا 100,000 مشترك باكر أسوي عيد ميلاد الزهورة إلا يخبل. باكر أسوي عيد ميلاد يموت إذا وصلنا 100,000 مشترك. قلهم يلا اشتركوا. شكو. اشتركوا حتى بابا يسوي عيد ميلاد. بابا شكو يا شوي. وهسه راح نفتح هاي. عوفي عوفي الكبوس. يلا هسه شو نسوي؟ تعال تقربوا بالكاميرا، تقربوا بالكاميرا. تعال زهورة، هسه نعطيش قطعة من الكيك لأن أنت تحبين الكيك مو حياتي؟ هذا الكيك الرمضاني. تعال حبيبتي زهورة. تعال حياتي. سواتي. هذا إليك، هاي القطعة. أها. وهاي لي. طبعا الطعم كلش طيب. وصلونا 100,000 مشترك على اليوتيوب و1,000,000 متابع على التيك توك، وخلينا نستمر بالمقاطع عن زهورة لكم. bye bye.